حبايب القلب، الله يسعد لي اياكم. الكل يمكن شاف الجزء الاول عند انس، هاي ما عاد لها شغل، لاني طلعت لي 5 مناقيل من وراها. هلا دور هاي، والله يعينه ايش بده يصير فيهم. ما بدنا نشوفه. تفضل تفضل. من عندك. والله لا هويك ولا هوي. هلا بنشوف مين دهر الثاني. العاب. بين من اولها شغلتك فاضي هون. شقع بقع يا رب تقع. أوه. نهايتها مسك هنيك، وهلا نهايتها مسك. هاي يا عم بيقولوا لك تسرع ما حلو. ايه هيك علك. تفضل. لا سوي لحم جسمك شبابي. هلا هلا شنو المتابعين؟ الفكرة المتابعين عشان انا المفروض متضربي. اخواتي هاي اول شيء بضربنا ضربه فيها. انا اللي ربحت انا. بعد الضربة، بعد الضربة برجع بعملها هيك مرتين، اذا اجت مرتين دور هاي الكبيرة مو الصغيرة. بس كلها بتشوف هو. قرب هلا. هاي جبته. كمل. لك ليك شو بدها هيك تجي هيك تعمل هيك وتحط هيك مثل ما هي ليك. يا حرام يا اخي انا عم حاكيك شو ترجع لعندي. قرب. طلع لي 5 مناقيل من ورا هاي ومن ورا القصة. ما راح اقول لك اياها. يلا. يا لطيف. هاي ليش هيك؟ انا بحب اضرب. ياي الله يعينكم. هلا شو يصير فيكم بس دوري. هلا بس اجى الدور، شقع بقع يا رب تقع. ثنتين. يفتح عرضك، عاد ركزت فيها كثير. يفضحك. اوه حلو. يا هاي. بهي غير بهي ضربتك غير بهاي انا. ضربتني بهي، بهي طلعت لي 5 مناقيل. عيف عيف عيف. لا خلاص بهي. على هذا يلا. على ثنتين. يا حرام. سبيك سوق. تعالي تعالي لعندي، انا فنان بهاللعبه. فنان. طلع طلع شو بدها تيجي هيك بكل شموخ، بكل شموخ وادب. انت ليك صار مطبات يا زلمة. قدر ما انفعل، شقع بقع يا رب تقع. لا يفضح عرضك والله مخاوزه. علي الحلال انت. والله مخاوزه على يمينك. انت شلون وقفت هيك بعدين عم تقرر توقف ولا لا؟ لا عن شرفها هلا. والله صار مطبات. والله هالمرة دوري ما حدا فيها. حياة امك وقفي. يلا. ها هات يلا. صاروا 7، صاروا مناقيل. مشان هيك نستعجل شوي. ها هاي وحدة، اعطيني جهز لي. يلا يلا. انا بدري من جوا قلبي الله دخيل اسمه على استجاب لدعواتي. يفضح عرضه لو مو زتت المعلم ب1000. قرب. اخوي بس ضربتها من هون قسما بالله. عديك عم هو. كمل كمل. هاي دوري يعني هالمرة انا كمل. يا طرقك بدل هذيك بسنية. شقع بقع يا رب تقع. ليك انا شو بدي اعمل بس؟ الله هدي لها المي لتوقف. زدتها هوني. ما بدي اياها، رح سامحكم هالمرة. الله يسامحك. بتعرف ليش؟ ليش؟ لا رح اضربكم بهديك. يلا ها شقع بقع يا رب تقع. والله بس يا لا يا رب. انا شو قلت لك؟ قلت لك رح سامحكم بهاي، لان بتعرف ليش؟ ليش؟ هاي بس عم بضربكم، هاي عم تزعل، عم ليش ما عم تضربني؟ ما رح اوقف، مشان هيك سامحتكم. تعال حبيبي لعندي. كل التنتين عني وعنك. تعال. شواري رح يصير شوي شوي. ما رح احوي لك. يلا. بس اسمع صوت رنته. ما رح احوي لك، جد ما احوي لك. جاي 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 جاي. تعال لسه في انت حبيبي. ديرك لعندي يا محمد. ليك ليك انطعجت الصينية يا شباب، ليكو انطعجت الصينية. ما رح احوي لك ابدا. العملية تعجب. دقيقة دقيقة بدنا نغير هاي لأنها مبخشة. يا بالمناسبة فتوح الشاب اللي ربح اللي خسر معنا بالمسابقة اللي عملتها من كم يوم، هو هذا الشاب رجع تواصل معي وقال لي محمد بعمل معك فيديوهات، عرفت شلون؟ انه حب هالشغلة تبعت الفيديوهات ما فيديوهات. ايه فقلت له تعال عندنا فيديو اليوم، تعال صور معنا. فلا تفكروا انه والله متفق معه بالمسابقة، لا الله بيشهد ماني متفق معه، بس رجع تواصل معي قال لي محمد انا برجع اعمل فيديوهات، قلت له تكرم عيونك تعال اعمل معي فيديوهات. لا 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 هات بدك فضاي؟ بدك فضاي؟ جرب لنشوف. ما يصير. بدك فضاي. طيب بوقف لكم اياها. وقفها. اذا وقفتها بضربكم الباي. بضربنا بيها، وقفها. وبلكي شو؟ وقفها. واذا ما وقفتها كلها بضربك ضربه بهديك. بهاي. بهاي. ايه صغيرة يعني. طيب حزام شو؟ لا شو؟ يلا انا موافق يلا. تعال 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 يا عمري، تعال. ايش فوتنا؟ ما راح احولك جد، ما احولك. ها. يا محمد لك انا حدا قال لي دقيقة خليك هيك، بدي اجرب شغلة، نزل خليك هيك. لا لا هيك هيك يلا. فوتنا فوتنا دمرتنا. اخي لا حدا يتحداني من الاخير. العاب لنشوف، العاب. البنك بتتشجع هيك وبتوقف لحالها. وقف. لك لك شلون وقفت؟ انا حفظت السر. يفضع عرضه، شو خاين هالقنينة. العاب انه على اساس يعني رح توقف الثاني. ايه سيف. شوف. علي. لا ما بصير هيك. قلبك كانت عم عملنا هاي بدي. كانت عم تغدر. هاي الثالثة هاي. قوم هيك. والله يا عمي قلبك حقه. قلبك. حقه الطبيعي. طلع طلع بسم الله. احكي لك شغله، اسمع. يا ريت مسامح. من زمان، من زمان في واحد سامح. إيه انا ما بضحك علي، انا ما بسامح. انا من راسك لعندي. والله يا اجيبك ريت يا ريت مسامحكم. اجيبك اياها هيك هيك. يلا. هيك. اقول لك هيك ارجع. هدية اهو. إيه، لا، إيه. هدي هدي عن جد. تكرم عيونك. هدي. انا هذا يطلع صوتها اقوى. لا لا هديها هديها عن جد عم بحاكيك. لا لك لا ولك لك لا ليك بتشق راسي. هلا بعدين بنحكي مكالمة. على الهدا اهو. على الهدا. ايه على على الهدا، الهدا. على الهدا، لا تطول، على يلا. الهدا. يلا يلا يلا. لك والله سمرت تحت. ضغطت الزلمة. اخي انهي الفيديو، انهي انهي الفيديو. اخواتي هون كسرنا لاخر الحلقة. انا بتمنى تحطوا لنا like ومتابعة ومشاركة للفيديو، وابعتوها لرفقاتكم يلي لعبتوا معهم هاللعبة بهالمره، قولوا لهم تعلموا مني انا خصيصا. زبطوا لنا يا ابو حميد بحياة ربكم، تعال زبطونا يا تعال شباب. مشان نحكي، زبطونا. والله زبطونا.